قال هو انا وياه دخلنا للسياسه، اختار مشيناش التجاره، رغم ان عائلته كلهم تجار وكلهم العائلة بن كيران، باش نكونوا واضحين، فقهاء، علماء، اجلاء، ويشتغلون مع حزب الاستقلال والدار المحافظة على القران، هما اللي مقابلينها لنا بكل الوسائل اللي هي الحزب، وعمامو الاخرين كل واحد في حزب. كاين مسخوط واحد هو عبد الاله. الامور واضحه. لا والله لا والله، انا عائلته اصدقائي، باش نكون واضح. طبيعي في العائله. لا، ومن الناس اللي تيدعموا حزب الاستقلال، شكون واضح. ولكن مسخوط واحد اللي كل عائلة عندها مسخوط ديالها هو عبد الاله. لو كان هذاك السيد معقول وهاد العائلة اللي تيقول كراها معاه، كراها معاه، خوه ما معاش، ولد عمو ما معاش، عمو ما معاش. راه عندنا ثلاثة البرلمانيين هنا عائلته راهم في حزب الاحرار، راه عندنا في احزاب اخرى راهم هنا. وكاين لائحة باسم الاحرار، الشاب راه ولد عبد الرزاق، وعبد الرزاق راه هذا الشيء الاخوة الدار البيضاء تعرفوهم. اذا واحد خارج من هذه العائلة، واحد للابن العاق ديال العائلة كما تنقولوا، عند عائلة كلها لابد تلقى واحد جوج، هادشي معروف، ماشي شي حاجة اللي هي زعما ديك العائلة حتى نحترموها وما عندنا معاها حتى اشكال نهائيا. كاينش اشكال، ما كاينش، بالعكس كاين الاحترام المتبادل، وراه تيتلاقاو تيقولوها له في وجهه، زعما هادشي ماشي مخبي، هادشي معروف عندنا.